السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بيا عندكم مرة أخرى في هذا اليوتيوب. شحال هادي ما حطيت لكم حتى شي vlog حتى شي روتين، سمحوا لي بزاف كنت ملهيه بزاف تيك توك، mais دابا غنرجع بواحد القوة ان شاء الله. توحشتكم بزاف، وهذا اول روتين مع وليدي سيد مو بديتو لكم بالليل. عافاكم شجعوني بلايكات، الله يعطيكم ستير وشي commentaire زوين و partager، ومرحبا باي واحد كيشوفني. هنا في الليل بديت لكم هذا الروتين، بغيت نبين لكم زعما كيفاش كندوز الليل مع سيد مو. هذه 12 ونص يلاه نعسنا دابا نعس، ولكن راه فاق ليا ما بين 12 و 7، فاق مع 12 مع 4 مع 7 الصباح. صافي 7 الصباح نط، بدلت له حويجاتو، درت له les couches ودرت له هذا الكريم هذا ديال موستيلا غزال. غزال هذا الكريم هذا، راه parfois حتى انا كنسرقوا ليه وكنديروا ليا حتى انا، حيت franchement زوين بزاف هاد la gamme هادي. صافي لبست بيجامه جديدة زعما نقية، وحيت له تقشرات حيت الدار عندنا سخونة، وخليت الرجيلات تا هما يتنفسوا، لان ما خصناش نبقاو ديما الوليد ولا ال bébé يبقى ديما تقشرات في الرجلين، لا خاص حتى خاص الرجلين يتنفسوا شي شوية. صافي غادي نمشطلو هنا الشعيرو، كاسا كنشوف شنو خاصو شنو هذا. مشيت جبت المشطه كنمشطلو هنا الشعير ديالو بالمشطه العجيبة. ها هو راه فرحان كيشوفني شنو كندير. ايوا مرحبا سيد مو عندكم هنا في اليوتيوب. ان شاء الله ديما غنبقى ندير له الفلوغات والروتينات ديما انا وياه ومع ريان حتى هو. البنات ديال تيك توك هما اللي شجعوني، قالوا لي عافاك بقيت حطين لنا des vidéos في اليوتيوب يكون طويل، لان مي كنحط ليهم غير واحد المقطع خاص غير فيه دقيقة كيقولوا لي لا هاجر ديري لنا فيديو طويل. دابا لقيت نيفو مخنوق عامر، غادي نسرحوا له ان شاء الله غير بهادي. هذا راه الماء البحر l'eau physiologique مع ديك ال seringue، هذيك ال seringue خاصة بالنيف، كنعمرها بالماء ديال البحر وكان نغسل بها النيف. واخا كيكون مثلا ضربو البرد ولا شي حاجة ما كنديرلو حتى شي حاجة، ما كنديرلو لا دواء لا حتى شي حاجة. les bébés صغار ما عندهمش الدواء، غير كنسرحلو نيفو بهاد سميتو بهاد السورانك صافي كيخوا. دابا هو راه مولف نديرلو هاد القضية هادي. ها نتوما شوفوا كنخشيها في واحد الجهة وكيخرج، شوفوا شتي كاع داكشي كيخرج. حبيبي مسيكن. صافي كنديرها الجهة الاخرى صافي كيخرج، ما كيبكي ما والو، لان ولفتالو فاش كان صغير ولفتالو، كان عنده 15 يوم ولفتالو غير كيتكور. دابا جا باباه كيصبح عليه وريونا فيقتو، لان خصو يغسل وجهو ويغسل سنيناتو ويبدل حوايجو باش يمشي للمدرسة. ريان قال لي حتى انا صوريني ماما، حتى انا صوريني. كما العادة مشيت صوبت القهوة لراجلي، انا ما كنصاوبش القهوة ولكن كندير واحد المشروب زوين وغن partager معكم. هذاك المشروب هو اللي حيد ديال البوا اللي لاحظتوها. ها نتوما كنوريكم، شوفوا مازال باقا الظلام. وراجلي راه كيخدم غير من الدار، كيدير télétravail وكيخدم في 3 ديال البيسيات ماشكه. صافي جيت لهنايا كنهز هذا ال rideau هذا، هانتوما هاد الجهة الاخرى كنوريها لكم. هزيت هذا ال rideau وجبت هنايا سيد مو وجلستو حدايا باش يفطر حدايا، حيت ما بغيتش نخليه بوحدو غادي يبدا يبكي. جلستو في هذا الكرسي، غتقولي هذا الكرسي هاجر باقي ما خصوش يجلس في هذا l'âge هذا. دابا هو راه عنده 4 شهور ونص. مرة كنجلسو في هذا الكرسي هذا la marque ديال شيكو اللي كيشد في الطوابل، عجبني plan travail ولا في الطابله كيشد وكيهنيك. بالعكس دابا بدا كيتعلم يجلس وكيجلس tranquille، غير انا ما كنكثرش له بزاف، 5 دقائق وكنهزو كنبدلو ديما ال position. جيت دابا لهنايا انا وريان كنوجد له الفطور ديالو. ريان كيفطر غير بالكرواسه والحليب، هذا هو الفطور المفضل ديالو. mais انا كنبغي نعطيه بيضات، اومليط، خبيز وفريميج، خبيز وزيت البلدية، ما كيبغيش، هو كيبغي غير هكا. هذا هو الفطور ديالو. صافي كنخليه على راحته. هنا وجدت له الفطور ديالو وحطيته ليه يفطر حدا خوه. صافي البنات قلت له صافي سير لبس حويجاتك. هنا عاد جيت انا نغسل وجهي، حتى كندير هاد les étapes عاد كنجي نغسل وجهي. كنغسل بهذا اللي شريته انا من pharmacie، زوين كيصفي ليا الوجه، ما كيخليش هذاك ال points noirs تكون. صافي حكيت سنيناتي، المهم ترصيتهم هما يجلسوا، عاد جيت انا كنبالي براسي انا حكيت سنيناتي وجيت دابا عاد كنصوب هذاك المشروب اللي قلت لكم. جيت جلست حداهم، ريان فرحان قال لي حتى انا بغيت نبان. راني تبارك الله راه كبير، كنهضر مع الناس اللي متبعيني في اليوتيوب اللي شحال هادي ما شافوا ريان. هذا هو المشروب البنات، كاينه واحد la gamme ديال Herbalife خديتها من عند السيدة، كنزيد مع هذا المحلول ديال ال aloe vera، خديتها من عند السيدة. غنخليكم التيك توك ديالها هنا، غندير لكم screenshot ديال التيك توك ديالها وانتم دخلوا عندها ولا بغيتو ت commander. هذا هو السر انا باش تعافيت، يعني la gamme زوينة وجات معايا وحيدت ليا بزاف ديال الشحمه، وعاد وليت كنبان كنت قد البوطه البنات. ايوا وجا فروج تا هو جا حدايا حدا الباب، تا هو بغا يفطر وراجلي عطاه باش عطاه الماكلة ديالو. صافي من بعد جيت انايا جالسة كنفطر tranquille، جا ريان كيلبس حويجاتو باش يمشي للمدرسة وغادي يسلم علينا كما العادة. صافي كنقول له سير bon courage وسير ما ديرش les bêtises، لان تبارك الله ريان كيدير البساله بزاف في القسم كيتشكاو منه، mais تبارك الله دابا بدا كيتهدن. صافي مشى وصلوه بابا. انا تهنيت من هاد القضية، داكشي اش كيعجبني انا راجلي يخدم في télétravail، يخدم غير في الدار. صافي ساليت، خليت سيد مو جالس في ال relax وجيت كنخوي الكوزينة. اول حاجة كنديرها هما الماعن كنديرهم في راه خويتها بعدا، ما صورت لكمش انني راه déjà خويت الماكينة ودابا كنعمر فيها. صافي كنعمر بديك الماعن اللي بقاو ليا، ما كاينش شي حاجة، ولكن واخا هكاك دورت الماكينة باش تبقى ليا الدنيا نقية. البنات كتشوفوا ال Thermomix، راه هو ال Thermomix على اليمين، انا غندير لكم واحد السهم ال Thermomix على اليمين اللي بغاتو. انا كنبيع ال Thermomix صحاب فرنسا، مرحبا بكم. راه كاينه واحد l'offre زوينة، الا شريتي ال Thermomix ما يبداو يقطعوا لك حتى الاول ديال شهر 4، عاد يبداو يقطعوا لك، يعني تدوزي رمضان دوزي العيد على خاطرك عاد خدي هاد ال Thermomix، راه ينفعك في رمضان كله، تصيبي به الرغايف، البغرير، الحلوة، السفوف، الشباكيه، الحريره، العواصر، la glace، yaourt، الرايب، تصيبي كلشي فيه زعما وحق الله، les quiches، les tartes، تصيبي فيه كلشي اللي حليتي عليه فمك راه فيه 10000 plat، 10000 بنات وصفه. هنا طاحت لي فرشيطه وما خلاتنيش كاع نسد ديك الماكينة، جاب الله الشتا، جاب الله ما هرسش ديك الماكينة، والماكينه راها قديمة عندنا. من بعد من غادي ندير ليها la marche، غادي نوريكم ها راين صافي جا النعاس، خاصني نطبطب عليه باش ينعس، سيد مو ماشي راين. صافي خليته حدايا كنقول له غير اسكت اسكت بين ما نغسل هاد الرضيعات لان ضروري غادي نحتاجهم دابا. صافي غسلتهم مزيان ودرتهم في هاد la machine اللي كتعقم، stérilisateur اللي كتعقم الرضاضع، جمعتهم كاملين. كنلقى الضعف في الشمال والضعف في الجنوب، كنبقى نجمع جمع جمع جمع. هذيك الضعه اللي درت فيها خيزو بقات ليا هكاك صفرا وما قدرتش ندير فيها جافيل، ما عرفتش درت فيها الخل ما تحيدش، ولكن ما قدرتش ندير فيها جافيل. صافي درت la machine انها تستيريليزا واحد 6 دقائق، وجيت كنبالي بهاد الطابله هادي ديال الكوزينة خويتها. اختي كنخويها في الليل كنلقاها عامرة لا غد ليه، شكون اللي كيعمرها الله يعلم يا اختي، الجنون كيعمروا ليا الدار مع رايان والله العظيم حتى حاجة ما لا رايان لا باه حتى حاجة ما كتبقى مقاده. صافي هنا بديت البنات كنجمع الزبيل وكندير هاد ال produit ديال جافيل، والله العظيم كيعجبني، ولكن واخا هكاك دايرة attention على ود البيجامه تمشي تقيس ليا البيجامه. البنات البيجامه اللي عجبتكم راها من ايطام، لان درت ال live في تيك توك وسولوني البنات قالوا لي بيجامتك زوينة، راه ديال ايطام البنات. والراجل دخل الدرايان وجاب معاه الخبز باش غادي نتغداو، وجاب ليا واحد، شوف شنو جاب ليا، جاب ليا هذاك هاوا pain chocolat، قال لي جبت لك باش تفطري، وانا نقول له شكرا، ولكن انا ما باغاش نفطر، ما بقيتش كنفطر. صافي كنشرب غير ديك المحلول ديال الضعف كيخليني شبعانه نهار كامل، ما كنتغدى حتى لديك الوحدة هكاك 1:30 عاد كنتغدى وكنبقى بخير وعلى خير. من بعد البنات مساليت الكوزينة دخلت البيت ديال راين كنوجد له الشكاره ديال ديال غيجي مع 12 وغيمشيو la piscine مع المدرسة. وصافي كنوجدوا هذا الشيء. الصراحة والله ما سخيت بكم وما بغيتش نطول لكم الفيديو. الا كان vraiment عجبوكم روتينات فحال هكا راني ديما غنبقى ندير لكم. نتوما خاصكم غير حاجة وحده، انكم تشجعوني. اللي ما مابونيش يتابونا وال partage. كنوريكم ديك الرسم كيرسم ريان واعر بزاف. ما تنساوش ليا البنات اللايكات اللايكات اللايكات. والبنات ديال التيك توك كنقول لكم مرحبا بكم الف مرحبا. واللي باقي ما مشاش عندي التيك توك غنخليكم تيك توك ها هو ام سيدمو. bye bye عليكم.